بنضيف طبعا 5 طبقات من الجرانيت. قوية قوية قوية. 5 طبقات، لا لا استنى شوي، 5 طبقات جرانيت. نصف سنتي سماكة. غطاء شفاف. ايوه. الوان مختلفة. اشعرية نزلت. يا عيني على الرز. هاي من ضمن المواصفات. روعة روعة. بسم الله. يلا. رز مندي مغسول منقوع مرتب مصفى جاهز، اموره طيبة. ابو طه قلب من تحت لفوق. الموزات صارت شرحات عندي يا عيني بعد ما قطعتها من دون استخدام لا زيت ولا شيء. راح رايح انزلها في مقلاة جوليا. هيا طلع. ايوه يا عيني عليك. الله الله. وتركوها ما تستعجلوا في تقليبها. بدي انا بدي لانه راح اسوي تكنيك راح تفرجوه بعد شوي. يا عيني يا ابو على الرواق. بدي اعمل تكنيك راح تشوفوه بعد شوي. ها. روح. ايوه لانه هاي صينية، والصينيه شو بدها؟ بدها رز، بدنا نغمس. نعم. ما بدك تغمس يا حبيبي؟ اذا بتلاحظوا هون زودت المي شوي، والسبب ايش؟ السبب انه في عندي شعرية، الشعرية تشرب. كل كوب شعرية بدك تسوي حسابه بكوب مي كامل. حلو. زيادة. هاي الملح. يلا. يلا. لا نغطي. نغطي. بسم الله. وبانتظار انه ايش؟ اعطيني مرقه اشوح لك اللحمات. اللحمات ما بدي اشوحهم بسرعة. شو بدك لعاد؟ بدي اعمل تكنيك انا. شوية زعتر وروزماري. موافقين. بسم الله. حلو. طبعا البطاطا كالعادة غسيل غسيل عميق جدا، فيكم تقشروها وكمان فيكم ما تخلوها من دون تقشير. نقطعها بهالشكل، طلعوا لي محلاها. تحط عليها البطاطات ولا هذول؟ لا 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 لا. شو بدك تحط عليها؟ في غاد رب بندورة، اعطيني رب بندورة. اعطينا رب البندورة، هات جاي. ها بسم الله. حط لي رب البندورة هون، حط لي كلها. تبعوا لي هون يا اخوان، تبعوا لي هون لو سمحتوا. هات جاي. تبعوا لي هون. شوية زيت نباتي من عندك. حاضر. أهم شيء تحمصوا البندورة مع شوية زيت، هات شوية صغيرة. يا سلام. بس بس بس. حلو. ايوه. الله عليك يا ابو عون، الله على الريحة، الله. يا سلام. الله على الريحة، يا سلام، الله. يا سلام. يا عيني يا عيني. يا سلام يا سلام. الختيار الكايف. ايوه ايوه يا سلام. اخذنا طعم اللحمة. اها. برضو كمان البصل مكعبات. طبعا هاي التكنيك فيكم تسووه دجاج، فيكم تسووه لحمه، فيكم تسووه لحمه غنم، اي نوع من الخضروات بتحبوا تضيفوا ضيفوا، بس هي اذكى شيء معها البطاطا. طيب هون بدي اخذ من الثوم، هاي ثوم، شوية كركم، ريحان، شوية من البابريكا الحلوة أكيد من الريحان، فلفل أسود، فلفل أسود، وأكيد الملح، وبنضيف عليها طبعا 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 طبعا، وبنحرك فيها وبنتبلها هيك في مزاجنا شوي شوي، لأنه لسه في لحمة وفي صوص، ونعطيكم 100% طبعا. رز بالشعرية اللون الليموني. يا عيني الليمون. شوف شوف شوف، طلع يا طلع ستموني، طلع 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 اشي بفتح النفس. طلع. الله عليك يا ابو شوف شوف يا عيني. يا سلام يا عيني يا عيني. الزعتر مع الامور هاي كلياتها عشان هسه بده يشرب الصينية. والموزات، موزات العجل المقطع slice، حطيناهم وين؟ داخل الصينية. لا لا لا، كايف الوضع، كايف. ايوه كايف. وبعديها طه ناخذ هالصلصه هاي. شربها شربها شربها. يا سلام يا باي مسكاها. يا سلام يا سلام يا عيني يا ابو. اول ساعة على حرارة 200. اول ساعة. وثاني ساعة على 180، وثالث ساعة على 180. يعني من ساعتين ونص إلى 3 ساعات. من ساعتين ونص إلى 3 ساعات. في صينية جوا أبو طه تطلع دايبة أبو عون. إيه؟ الله يسامحك. في صينية جوا عندك. ناولنا إياها.